على جبال كنن الله حسبي لي أسري الله لما إليه تيما لي أسري الله يا ربي صلي على المختار من بداية الله جمالكم الله حسبي لي ويعزمي الله لا إله إلا لأزمي الله كما تصلي على آل صحابتي ما قال عبد المنيب بن عزيز الله جمالك الله حسبي لدي حسبي الله لما إليه انتماء حسبي الله يا الله في ليلى يوسف يا خليفة وزيد تبلكي أيضا الله حسبي لي حسبي الله وإليه اهتمام حسبي الله الله حسبي لي حسبي الله